ماشي تبقاو جالسين وتخليو تهملوه. لا حشومه، والله لا حشومه. انا والله ما نبغيها. شي بعدا نقول لكم واحد القضيه، والله ما نتقبلها. باش ما تقولش حكا انا اناني ولا كندوي على ما كندويش انا، كندوي بصفة عامه، كندوي بصفة عامه. تنقول لكم الحقيقه، ما تنكذبش. انا هذا هو اللي غنقول لكم انايا. الله يحفظك اخويا مصطفى، شكرا لك. والحقيقة اختي كريمة تنقولوها، ما كنكذبوش، ما كنكذبوش. على الاقل انسان ما قادش واحد نص ساعة راه كافيه، دخل معاه في live واحد نص ساعه، قضي معاه صافي. في الاول كنتي مشغول، قول خويا راه مشغول، ماشي صافي، راه عادي جدا، فهمتي؟ هذا هو اللي كاين. ولكن الانسان ماشي اخي بحاجة وتشوفوا حال live وفين جالس وكيتسنى شي جوج ولا ثلاثة الناس يدخلوا عنده ولا اربعة ديال الناس، وكيبقى فين كيتسنى وكتلقى السطح. وكان انا وقعت لي، انا وقعت لي هاد المودني بدا كيدوي معاك، انا وقعت لي. كتلقى السطح 20 واحد، 19 واحد، اخر كتلقى كيكتب لك حتى شي واحد، كتبقى بوحدك في ال live، وكتلقى شي حسابات كيدخلوا عندك ما عندنا بلاصه، كيجيو يخربقوا عليك وصافي. حتى كتلقى شي جوج الناس وثلاثة كيتعاونوا معاك، بحال ماما سامية الحسابات كتعاون معنا بالحسابات، الله يجازيها بالخير. هذا هو اللي كاين. والله يسهل على الجميع، الله يسهل عليكم جميعا. حنا ماشي، حنا شوف، حنا ماشي كنحاربوا قنوات وضد، الله يسهل على جميع القنوات، الله يسهل على كل قناة، وتحياتي كل قناة، والله يسهل على دوك الناس اللي كيتعاونوا معنا شحال هادي، الله يسهل عليهم حتى هما، راه ما نساوش الخير ديالهم صراحة، راه بهم باش وصلنا حنا لهاد الشيء. انسان مليح دائما هذاك الشيء كاين اختي كريمة، وحق الله العظيم هذاك الشيء كاين، وكيمشيو كيخليو داك الناس الزوينين، وكيمشيو داك الناس اللي هما لا حول ولا قوة الا بالله. هذا هو اللي كنتمنى من الله ال message هذا يوصل، باش فهمتي يوصل. وحاولوا ما امكن ديروا الخير تلقاو الخير، ديروا الخير تلقاو الخير. من النوع اللي نشوف باش نعرف انسان ماشي. هذاك الشيء كاين اختي كريمة، هذاك الشيء اللي كاين. انا بعدا جلست هنا كتبقى فيا، انا صراحة ديما بالي معاه، وحق الله ديما كتبقى فيا. كندخل شحال مرة كنمشي كنلقاها مسكينه جالسة، كنلقاها شي ثلاثة الناس اربعة هما اللي كنلقاو عندها، وكتلقى السطح مضروب. يعني علاش؟ يعني حشومه. هو كان طاحت على القناة زعما داك اللعيبة خليها صافي طيب وتمشي بحالها، لا يعني حشومه. نتعاونوا معاها، خدموا معاها حتى الا ما غاديش تنساكم، راه طرد لكم الخير ديالها. هذا هو اللي كاين. وياك هذاك الشيء كان خويا مصطفى، هذاك الشيء كان خويا مصطفى والله العظيم. الله يحفظك ليا خويا مصطفى العزيز، ربي يسهل عليك وربي معاك اخويا مصطفى، وشكرا لك على حضورك مصطفى، شكرا لك بزاف. كيف ماشي واحد في اليمين واحد في اليسار، هذاك الشيء كاين اختي كريمة، هذاك الشيء كاين. الله يحفظك ليا خويا مصطفى، في امان الله. شكرا لك اخويا مصطفى، الله يحفظك ليا، تحياتي لك اخويا. هذاك الشيء كاين اختي كريمة. انا والله العظيم شوف، انا ما انا نقول لكم واحد القضية، انا كنضرب الحق، انا ماشي غنقول لكم انا كنجي face وشي واحد دار شي عرض لوحوا ليه، لوحوه في المنتدى، ديروا المنتدى، ديروا البصمات، تعاونوا معاه، دعموه، شجعوه، ماشي ديري ديك الزنطقه سلق، حشومه. هذا هو اللي كاين. انا كون عندي ال PC راه نتعاون مع الاخوان، كان عندي عي تليفون على قد الحال، التليفون راه كنديباني به، يعني مازال ما سالش الله باش ناخذ. صراحة نقول لكم انا واحد القضية مطيره، تحرك القضية وان شاء الله ناخذ شي تليفون اللي هو زوين، وكاك راه كندير الواجب اللي كنقد عليه راه كنديرو. الناس ما عارفينيش كيفاش داير، هذا باش ما نقولش انا تنكذب عليكم ولا شي حاجة. مع السلامة، الله يحفظك اخويا مصطفى، شكرا لك مصطفى، لان اليوم هنا غدا ليه هذاك الشيء كاين اختي كريم، هذاك الشيء كاين، هذاك الشيء. بحال دابا كريمة انسان الله يعمرها دار مسكينه، تدير الخير وكتعاون مع الناس، كتعاون مع الكبير ومع الصغير، كتخدم مع جميع القنوات كريمة. واخا كاين واحد اللي كانوا كيحاربوها وكانوا كانوا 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 انا عارفين بزاف ديال الحوايج، ولكن حشومه. ولكن حشومه، يعني الانسان كيدير الخير خليه يشرب في الخير، ماشي انسان خايب حاجة ويدير في الشر وتخليه، هذيك اللي خايبة. والله يسهل لكم جميعا اخوان، وشكرا لكم بزاف، شكرا لكم بزاف بزاف على حضوركم، والله يحفظكم.